اسهل الساندويتشات بالدجاج اللي يمكن لك تحضريهم. كيوجد بسرعة. الا حضرتيه بهذه الطريقة اللي غادي نعطيك غيبقى عندك من الساندويتشات المعتمدين، كيجي رائع بزاف. عندي هنايا مقيله كنضيف فيها الزيت، بصله محكوكه، نضيف لها شوية ديال المليحه، كنشحرها شوية وكنضيف لها الدجاج اللي مقطع هكذا مربعات. وبالنسبة التوابل كنضيف هنايا التحميره، شوية ديال الابزار، شوية ديال السكينجبير والثوم بودره، وكنضيف كذلك شوية ديال الكمون. ومن بعد كنشحرهم شوية وكنضيف القزبر والمعدنوس اللي حضرته معكم في فيديو سابق، وكنضيف كذلك معلقه كبيرة ديال صوص الصوجه كتعطي واحد المذاق رائع للدجاج. صافي كنشحرها حتى كطيب، ومن بعد ما كطيب ليا كنضيف الفرماج المحكوك، وصافي كيكون عندي الدجاج موجود. من بعد كنجيب الباكيت وكنفتحو كما كتشوفوا معايا، كندير له هنايا الهريسه هي الاولى، ومن بعد كندير واحد الصوص هنايا عندي ديال الثوم، تقدروا ديروا اي صوص بغيتو. ومن بعد كندير الدجاج كطبقه اولى، وكنضيف كذلك الفريت اللي صايبتها من الفوق، وكندير المايونيز، ديروا اي صوص بغيتو والهريسه.